من ساحة موريس أونا للبريد المركزي. هنا رانا في الجزائر العاصمة، بالضبط في الجزائر الوسطى. أكبر مائدة إفطار شفتها، تبدا من أودا حتى la Grande Poste. شوفوا الله يبارك، أي déjà بدات التجهيزات والتحضيرات من نص نهار. الافطار ان شاء الله يكون هنا اليوم. اي واحد يقدر يجي يفطر، كبار صغار ذراري عوايل نساء رجال عجايز، ادي دمر برك دمر برك. المهم هذه اكبر مائدة افطار، حاجة شابه بزاف، حاجة عجبتني بزاف، حبيت نصورها نشارك معكم الفيديو هذا. عندكم l'équipe راهم ناشطين الله يبارك، نساء رجال، مش عارف est-ce que جمعيات مشاركين ولا مش مشاركين. المهم الافطار هذا منظمته بلديه الجزائر الوسطى، هي اللي منظمة الافطار هذا. اي هنا رئيس البلدية، نروح نشوفوها. السلام عليكم سيد الرئيس، السلام عليكم، كيف دايرة ça va؟ الحمد لله، اللي يحب يجي يفطر يفطر ومرحبا بك. الله يعطيك الصحة. الله يسلمك. هذه هي هاي عرضتكم، قالت لكم اللي حب يجي يعاون، اللي حب يجي يفطر مرحبا بكم. شوفوا الله يبارك لكم زوج شاشات كبار، اللي متفرجوا الفيلم هذاك تاع الاختيار، مسلسل تاع الاختيار والضامه هنا، تسمى السهرة هنا وخلاص. ان شاء الله يكونوا دايرين السحور. والله الله يعطيهم الصحة وربي يعاونهم وربي يحفظهم، وصحة رمضانكم وصحة رمضانهم وصحة عيدكم. ايه النصفيه بالمناسبه، النص نص تاع رمضان هذه تبان لي.